Bonjour حبيباتي, j'espère que tout le monde va bien. Alors كما راكم تشوفوا اليوم dessert vraiment vraiment بنين وساهل، ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي تعليقاتكم اللي ما نستغناش عليهم. راهي كاينه la fraise واللي يبغي le goût chocolat bien sûr، حاجة بزاف ساهله. اللي راهم جدد معانا ما تنسوش ديروا j'aime، ديروا abonner، تشغلوا الجرس وتخلوا لي تعليقاتكم bien sûr. نروحو نشوفوا واش لازم فيها. الحاجة الاولى نديرو كاس تاع crème chantilly ونص كاس كيما راكم تشوفوا presque جامد بزاف بارد. نطلعوهم بال batteur حتى اللي يتماسكوا، حتى اللي يشدوا روحهم كيما هكا. حاجة vraiment سهلة. نديرو كاس تاع حليب وكاس تاع crème liquide، plutôt نص كاس تاع crème liquide، صافي كاس ونص. نزيدو معاهم زوج مغارف سكر وزوج مغارف مايزينا ماشي معمرين. نخلطو كلشي ونديروه فوق النار حتى اللي يتقال. شوفوا كيفاش يولي لنا هكا ثقيل. نديرو معاه واحد yaourt goût chocolat، crème dessert chocolat. نخلطوه راح يولي لنا une crème dessert au chocolat. Voilà شوفوا la texture كيفاش تجي. كاين هاد الكاليطه شخشال بزاف بزاف شابه، انا درتها du goût vanille، تبغوا ديروا goût chocolat ديروا goût chocolat. نديروها من تحت كيما راكم تشوفوا، نفتوها غير بيدينا ونديروا فوقها ال crème dessert chocolat. Voilà نديرو الطبقة الثانية crème dessert. الطبقة الثالثة la fraise قطعتها en petits morceaux ودرتها فوق ال crème dessert. نعاود ندير شوية تاع غاليطه نفتها غير هكا بيديا. Voilà ودرك هذيك اللي طلعتها الشونتيي اللي طلعتها قدامكم، نزيد معاها شوكولا، زوج مغارف كبار تاع شوكولا نوتيلا ولا اي ماركة واحدة اخرى، ماشي obligé، المهم chocolat à tartiner. نخلطو من الفوق للتحت حتى اللي يتجانس ونديروه comme طبقه اخيرة من الفوق. حاجة vraiment سهلة وتجي بزاف بنينه. نديرو ب la poche à douille باش تساعدنا الخدمة، sinon اللي ما عندهاش تقدر دير غير بمغرف صغيرة. ونديرو حبه تاع la fraise من الفوق، يجو بزاف شابين وينتكلو باردين bien sûr، يجو présentables. ان شاء الله تجربوهم وتخلوا لي تعليقاتكم اللي ما نستغناش عليهم. هذه هي حبيباتي، الى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله، وغادي نكثر لكم التحليات ومن المملحات ان شاء الله يا ربي. باي باي حبيباتي.